سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بالف خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم رجعت لكم فيديو طلبتوه مني برشا عندي برشا من اللي عملت المشتريات هذوما على موقع شيئين، وديما تطلبوا مني على انستغرام اني نوري لكم بالضبط شنو شريت، خاطر وريت لكم ديجا شويه على انستغرام اما ما كملتش. كيكم ماكمش تتابعوا فيا على الانستغرام نخلي لكم اسم الانستغرام تاعي لهنا، ما تنسوش تتابعوني غاديكا تلقوني كل يوم نعمل لكم في ستوريات. نبدا اول حاجه ديجا قبل ما نبدا نخلي لكم لهنا كود برومو اللي تنجموا تستعملوه باش يزيدوا ينقصوا لكم 15%. معناه اذا كان لقيتوا حاجه سولدي مخفضه ديجا فيها 50% يزيدوكم عليهم 15%، يولوا 65%، وكان حاجه فيها 60 تولي 75. حاسيلو ديما يزيدوكم 15% على لي زارتيكل اللي ديجا سولدي والا لي زارتيكل اللي مش سولدي. وزيدا كيما العاده كيف نخلي لكم الرابط بتاع الابليكاسيون اللي تنجموا تلشارجيوها على التليفون نتاعكم. انا ديما عندي على التليفون، ديما ندخل لها نشوف شنو عندهم جديد، خاطر اسهل بالنسبه لي اني نحل ابليكاسيون خير من اللي نقعد نحل في التليفون. كما تشوفوا فما دي سولد نتاع الشتاء مازالوا هما، دونك بروفيتي عندكم 15% واحده اخرين من عندي بالكود هذايا. دونك اول حاجه شريتها ياسر عجبتني، هي احسن حاجه في بالي في الاول بتاع اليوم. منعرفش، حسيت اللي اخر مره هذه استعجلت شويه، ما قعدتش نختار برشا وشريتهم بزربه. فما حاجات متوسطين ما عجبونيش برشا، تشوفوني نوريهم لكم معناها ونقول لكم علاش ما عجبونيش. اما هذيا احسن شريه بالنسبه لي لهنا. معامل كانه كوير، دونك ماهوش كوير بالحق، ماهوش جلد، اما ياسر تحفونه الفازه وارطب على الاخر ومسخم على الاخر في اللبسه، حنين على الاخر ويدفدف. خير من الكريش اللي يبدا اللي يحراش ولا كيفاش ومن بعد يفلفل. دونك هذايا اللي ارطب على الاخر يهبل كده بدو حزيلو. صحيح الكبابة هذوما بالنسبه لبصحتهم، انا كي كنت سمينه بصحتي ما كنتش نلبسهم برشا على خاطر نحس اللي هما يزيدوا يسمنوا معناها يكبروا، لكن توا حتى اذا كان معناها في المنظر يزيدوا يسمنوا نحسهم ياسر مضخمين، معناها هيك الصحه متاع الضخامه مش متاع الترفيس. نقعدوا في الكبابط. خديت زاده هذا اللي لونه ياسر يهبل، دونك لونه اخضر روتانا احنا نسموه، منعرفش شنو نسموه، يظهر شويه مستزرق في الكاميرا لكن هو اخضر معناها، والسلسله نتاعو دوري دونك ياسر حلو. من هنا يتجبد، دونك فيه هذوما تنجموا في الطاي نتاعكم تكبسوه، دونك يبدا مكبوس اللوطه، ولا تنجموا تخلوه عادي، تنجموا تلبسوه محلول، تنجموا تلبسوه مسكر، تنجموا تلبسوه كالمونطون، تنجموا هذوما تخليهم محلولين. دونك ياسر حلو. هو يتلبس هكا معناه كتافه طايحين، مش هو كبير، دونك ممكن كي باش تاخذوه يظهر لكم كبير. انا خذيت اس، هذايا اس ويظهر عليا انا كبير، لكن هو يتلبس الكتاف نتاعو طايحين كما تشوفوا لهنا. الكوب نتاعو الكوب نتاع الكتف لهنا طايحه، خاطر يتلبس واسع. خارجين برشا اللي منفوشين واسعين، لبست منهم ريانا هكا واحد كبير مش نورمال، ولبست منهم كايلي جينر زاده في المدة الاخر هذه. شوف التصويره، دونك بداو يطلعوا الكبابط الكبار اللي كما هكا. سينا خذيت كهوه كبابط لا مثل الجليات قبل ما نبلبزوش النظام. دونك خذيت زاده الفيست هذيا بيج، كي شفتها في التصوير انا حسابها كلها كوير، ما نعرفش ما انتبهتش برشا. قلت لكم خذيت المره هذه ظرفيه مزروبه وما رديتش بالي مليح، اما تقعد حلوه. خذيتها تاي ام وجتني صغيره، يعني ردوا بالكم في الطاية هنا مش خايبه حلوه. فازتها ياسر قصيره اما تتزيد من فوق، تجي على لبستها حلوه. من هنا دوبل، دونك هذايا راهي تلبس هكا، من هنا تلبس نفسرلكم تلبس هكا. تشوفوني انا لبستها حلوه برشا، كي تلبس مع لبستها لونها ياسر حلو، ما نشوفوش منه برشا. الحاجه المتوسطه هي انها دام من هنا، ماهيش ما كنتش نخير انها تكون دام، خاطر ولا يظهر كأنه مكمش ديجا، هو مش مكمش، لونه كيكا يتبدل، ولهنا فيها برشا سلاسل.
بون حلوة مش خايبة. تعرفوا غرامي باللون الأصفر المدة الأخرى الكل، دونك شريت ال شنو هذا فيست ما تتسكرش، دونك تتلبس هكا محلولة، تتلبسها على سروال ومريول. الأصفر متاعها ياسر حلو، هو أغمق شوية في الحقيقة، عاطي شوية على المعتاد، ماهوش أصفر مشعشع كيما نشوف فيه هنا توا. أما ياسر حلوة عجبتني، طويلة مستورة متاع متدينين، إذا كنكم متدينين تجيكم ياسر حلوة. أنا يعجبني ستيل هذايا نلبسو حتى إذا كان مانيش متدينة، مش متاع وقتها توا، ماهيش متاع شتا متاع دمي سيزون متاع مارس تبدا الدنيا بدات تسخن شوية. فوالا وخذيتها تاي اكس اس، معناها ظهرت لي الاس ياسر كبيرة. باش ننصحكم نصيحة وديما نعاود لكم فيها، وقت تجو تشرو ديما تحت الحوايج فما هكا كيما الطابلو فيه قديش في التاي لهنا، قديش في الاكتاف، قديش طول اليدين، قديش طولها هي اللبسة. دونك ديما تبعوهم، خذوا مترو نتوما في الدار وحدكم، قيسوا التاي متاعكم، قيسوا اليدين متاعكم، قيسوا طولكم كذا باش ما تتصدموش من التايات اللي توصلكم، خاطر ساعات تبدا تاي اس لكن كي تثبتوا في التابلو هذاك متاع القياس وكل تلقوها مثلا كبيره شويه ولا تلقوها صغيره شويه، فديما ثبتوا باش من بعد ما تخسروهاش الحاجه وتقعد معناها تطيش لكم. من بعد خذيت اللبسه هذية اللي هي بون تتلبس روبة، تتلبس على سروال. بون انا بالنسبة ليا كروبة قصيرة برشا، منجمش نلبسها روبة وحد هكاكا. نلبسها مع سروال جين تخرج ياسر حلوة هكا، نتخيل فيها مع سروال جين يكون فاتح وسليم مكبوس على الاخر، دونك نتصورها تجي حلوة. مازلت ما خرجتش بيها، مازلت ما لبستهاش. قماشها من الاول حسيته اللي هو نحسبه معناه بوزي القماش، عرفتوه الواقف هذاك، لكن طلع قماشها كيما الشيفون ولا ترى كيفاش معناها معرفش شنو يسموه بالضبط، اما خشين شويه وكشيفونه شويه، اما ياسر الستيل متاعها حلو عجبتني مليح. كنت نخير انه كما قلت لكم القماش يكون بوزي، يكون واقف اكثر باش تظهر اكثر. شوفوا همان لبستها مرة معناها جست قستها يا اخي مسختها بالفوندوتان لهنا ولهنا، حسيلو ان شاء الله نرجع من ناحيه بركه. وخذيتها تاي اس وجتني كبيره شويه معناها واسعه شويه. زيدا شفت كايلي جينر لبست في ستيل هذايا، روبه في ستيل هذايا معموله كي البليزر معناها، ويلبسوا فيها روبه ويخرجوا بها كيكه. ولهنا هذوما كتافها ياسر حلوين، هما اللي مضخمينها يظهر لي اكثر حاجه، شرطو ملبوسين دونك يعلوا لكتافك يعطيو وهره. ومن بعد خذيت لونسامبل هذا انسامبل الصوف، دونك هذايا مريول معاه جوب، ما لقيتش جوب مش عارفه عليها وين مشات، اما جوب توصل للركبه تحفونه برشا. ديجا لبستها في تصوير على الانستغرام، تنحط لكم التصوير لهنا، الكلكم هبلتوا عليها وقلتوا لي منين خديتيها. الصوف متاعها كاسح شويه واقف شويه معناه مش الصوف المبطن ولا كيفاه. و لهنا هي طويله، المريول متاعها طويل. الاغلبيه انا اللي نلقى فيهم في الانترنت نلقى المراول متاعهم كروب توب قصار. هذه الحاجه اللي عجبتني فيها انه المريول طويل، اما تنجموا دونك تلووه شويه من هنا كما انا لبسته في التصويره، وتحشوا جوست بارتي هذه صغيره في الجوب هكاك يبان لكم اللي هو انسامبل مليح ويخرج تحفون معناه يضخم خير من اللي تلبسوه طويل هكا على جوب طويل. دونك هذا ياسر الانسامبل حلو، اون بلوس خارجين برشا لي زانسامبل الصوف على مود. نتعداو للمريول الصوف، نقعدوا في الصوف ما تتفجعوش امان وما تضحكوش عليا، ما فهمتش كيفاش اخترته والله، كيك حبيت نعمل فازة وحبيت نبدل شوية الجو. دونك خذيت المريول هذا كيف حتى هو طويل برشا، دونك تنجموا تلبسوه روبة للي يلبس القصير.
أنا ما نلبسش قصير هكا على خاطر باش يجي على كولون غامق مش حلو برشا، دونك يا تلبسوه قصير على حتى شي يا تلبسوا معاه سروال وتهزوه هكا شوية بسبتة كيما هكا. على فكرة السبتة هذيا خذيتها كيف من شين وياسر عجبتني ياسر حلوة، بون جتني كبيرة شوية يعني كنت نخير انها تقف لهنا باش يبدا فما اسباس بين السبتة هذي وهذي، اما لكن ياسر تحفونة وفيها هكا مزخرفة ياسر حلوة. حسنا نرجعوا للمريول هذيا، ديجا صورت لكم بيه تصويره وحطيتها لكم على الانستغرام، فيكم شكون حب الفازة فيكم شكون ما حبهاش قالوا لي مش من عوايدك تلبسي هكا واللون ياسر مشعشع وكل. بون ما نكذبش عليكم شريته جوست خاطر شلهت عليه على خاطر شفته جذبني وبلوس نشوف في برشا يهبطوا في تصور معناها الحوايج مشعشعين خارجين على مود، دونك حبيت انا نجرب، لكن ما نكذبش عليكم ما نتصورش روحي جامي يعني باش تجيني جرأة اني نخرج به. لحد الان هاو شادت الخزنة لهنا حتى لين يعملوا ربي نايب ونشوف كيفاش باش نلبسه، خاطر كوميم ما نرتاحش كي نلبس حاجة هكا نبدا ياسر اتشرنت بها. excuse me. Allô? Oui, bonjour. Oui, d'accord, vous êtes là? D'accord, y a pas de souci, je descends tout de suite. حسيت وجاني كولي توا دونك باش نهبط للليفرور ونرجع لكم tout de suite. ايه وي ما كنتش تستخيلوا لبسه بيجامه من لوطا جست باش نصورلكم تشوفوا كان الفوقاني. حسيلو وين كنا بون كنا في المريول هذايا، دونك كيما قلت لكم ما نتصورش روحي نخرج بيه ياسر مشعشع، ما نحبش حاجه تجذب ياسر الانتباه. دونك نتعداو من بعد للروبه هذيا اللي هي ملبوسه ياسر طياره، ما كنتش تفهموها وهي كيما هكا طويله تجي تحت الركبه كيما العاده ما نلبسش، معناها اغلبيه الروب نتاعي اللي نختارهم الكل يبدو سوا في الركبه سوا فوق الركبه بشويه سوا تحت الركبه، اللهم اللي تلبس تحتهم كولون. انا مره في الفيديو نتاعي قلت لي انا ما نلبسش قصير وكل، وليت كل ما نلبس قصير وتحته كولون تقولوا لي مش قلتي ما تلبسيش القصير انت يظهر فيك ضعفتي وتبدلتي وترشون. قلت صحيح ما نلبسش قصير لكن نلبسه في حاله واحده انه في الشتاء على خاطر نلبس تحته كولون يكون لونه اسود اكحل فما يقلقنيش وقتها، اما ما نلبسوش هكاك على اللحم معناها ما نخليش اللحم يظهر والا نلبس كولون في لون الجلده معناها، دونك يا نلبس كولون اكحل الكولون هو كولون ما نعرفش شو يسمى بالعربي حاسيلو يا هكا يا هكا. روبه هذه كما قلت لكم ياسر حلوه ملبوسه ياسر طياره مضخمه وبليس عندهم في اللون لكحل زاده الاسود ونتصورها في اللون لكحل اضخم واضخم. انا تغرمت باللون الروز بيبي هذا، عندي برشا حاجات في الروز بيبي كما تشوفوا الزينه كلها زاده كل مره ناخذ حاجه في اللون الروز هذا وليت ياسر يعجبني ياسر نحبه، دونك هذه ياسر تحفونه اليدين نتاعها عفسه مش نورمال، دونك ياسر حلوين. الروبه اللي من بعدها خديتها في نفس اللون اما طويله فهمتش لويش خديتها انا والله مانيش فاهمه روحي وفات ساعات نعمل عمايل وما نفهمش وبلوس يدين طوال وكل جات متاع صيف لا جات متاع شتاء يمكن تاع ربيع اون بلوس اللي ما عجبنيش فيها هي الترتوشات هذوما مخيطين الخياطه تظهر يعني مهمش هكا اللي مخبين الخياطه، دونك قصار اون بلوس حبيت هذوما يكونوا اطول. في المانكان كي لبستها في التصوير على الموقع عجبتني، في الحقيقه ما عجبتنيش برشا فوالا ما عندي ما نقول ما عجبتنيش برشا دونك ما عندي ما نحكي. من بعد خديت الروبه هذه روبه صوف عاديه متاع واحد ماكنو البخل ما يحبش يعمل برشا ايفور دونك يلبسها ويخرج على روحه دفي في الشتاء، نجمو نزيدو عليها سبته. انا ياسر مغرومه بالسبت ما نحبش الحاجه اللي تمشي كلها فرد طول وما فيهاش حتى زينه لهنا على خاطر ما نحسهاش تبدا مهره وما تعطيش وهره هكا للبدن، بلوس انا عندي التاي عندي الغطسه هذيا يزينوهني السبت مش كيما اللي ما عندوش غطسه ممكن ما تخرجش عليه السبته برشا، لكن فوالا طويله تهبط تحت الركبه اللي يخليكم يعني تنجموا تلبسوها من غير حتى كولون كل شيء وحلوه برشا دونك بازيك عادي يعني
كيف خذيت المريول هذايا مريول عادي باش تشوفوا اللي خذيت حاجات برشا حاجات متاع كل يوم معناها ماهمش عفسات معناها خاطر أنا ساعات كي نبدا نخرج ولا حاجة عندي قضية ولا حاجة نحب حاجة تدفدف أو ميم طون ماهيش منظهرش ياسر عاملة إفور وحلوة مزيانة، دونك هذايا مريول فيه الفازة هذيا الكروزيه من هنا و القماش متاعو ياسر حنين، لونو كيف أنا ياسر نحب اللون هذايا كيما هكا زادا المريول هذا كيف من عندهم هذايا ياسر مضخم، حطيت لكم تصويرة هبلتوا عليه على الانستغرام دونك ياسر هذايا مضخم عامل كوم كوا كالزينة متاع فيندي، دونك المراول اللي طالعين بون ما فماش اف دونك نقصوا كان الخط اللي لهنا باش تولي فندي، لكن ياسر حلو فوالا اللون الأكحل مع اللون الكامل عطي حاجة مضخمة. من بعد خديت المريول هذايا البقاصي هذوما ما عجبونيش معناها كي شفتهم انا مصورين ما تخيلتهمش هكا يظهروا ياسر بلاستيك دونك مازلت ما لبستوش توريهولكم انا جوست باش نوريهولكم معناها ملبوس كيفاش، لكن انا شخصيا مازلت ما لبستوش وخرجت بيه، اما نتصور لي انا هذوما الكل باش نحيهم مانيش باش نخلي القشقشه هذه على خاطر حلو برشا الالوان حلوه مع بعضها ياسر معناها مضخمه ولا باش نحيهم الكلهم باش نقصهم هما مخيطين خيطه صغيره معناها الكلهم مخيطين من تالي يكفي اني نجيب مقص صغير ونحلهم الكل يتنحوا سينو شنو نعمل وصلنا للاخر في بالي وصلنا للاخر دونك خديت المريول هذا كيف صورت لكم بيها عجبكم على الاخر ياسر حلو هذايا ياسر عجبني فيه الفازه هذيا في اليدين ياسر تحفونه هو الكل نتاعو محلوله دونك سواء تلبسوه هكا تنجموا سواء تنجموا كتف بكتف سواء زيدا تنجموا تلبسوه عادي معناها يبدا مربع شويه دونك نتوما كيفاش تحبوا تلبسوه، انا لبسته طايح هكا شويه بون كي خرجت بيه سترت روحي راه طلعت لفوق من جوست التصوير هكا عملت طيحته شويه من هنا بون كيما قلت لكم تحبوا تلبسوه بالتو تحبوا تلبسوه على جنب اللي شهي شهوه يعملها في عشاه فوالا ياسر تحفون فاستو ياسر حلوه شيك مضخمه هذوما هما المشتريات نتاعي المره هذه ان شاء الله يكونوا عجبوكم ان شاء الله استفدتوا من التجربه نتاعي هكا كل مره نحاول نوري لكم حاجات باش كي تجيو تشرو تشوفوا شنو باهي شنو خايب كذا نعطيكم فكرة، خاصة ديما نوصي فيكم ونعاود انكم تشوفوا لي زافي معناها الآراء متاع العباد في القطعة هذيك تلقوا الآراء الكل لوطة تحت التصاور على الموقع، وإلا تتفرجوا في فيديوهات زادا برشا فما فيديوهات على اليوتيوب كل مرة عباد تشري وتهبط انا ديما نتفرج فيهم باش نعرف شلون نشري بالضبط ونعص ديما على الخامة متاع القماشات يعني نوعية القماشات باش نتأكد ما نتصدمش، وفي صورة ما عجبتكمش قطعة تحبوا ترجعوها تحبوا يرجعوا لكم فلوسكم شيئين يرجعوا دونك تهزوهم انتم على البوسطة وترجعوا بلاش يعني غاتويتمون جست تعمروا فما ورقة تعمروها على الانترنت وترجعوا الكل نتاعكم من جا. بالنسبة للتوصيل لتونس في بالي ما يوصلوش مازالوا لتونس يوصلوا للبلدان الاخرى اذا كانكم كيفي في فرنسا والا فما شكون ينجم معناها يتلقى لكم بعد هو يبعث لكم وحده. مازال فما برشا مشاكل نتاع ديوانه عندنا في المغرب العربي ما نعرفش المغرب والجزائر كيفنا ولا لا وليبيا، لكن بالنسبه لنا لتونس كي حكيت معاهم انا سيت سالتهم اسكو توصلوا لتونس ولا لا قالوا لي فما مشاكل نتاع ديوانه دونك مازالوا ما يوصلوش لغاديكا، نعرف اللي في الخليج الكل يوصلوا في لبنان يوصلوا دونك في برشا بلدان و فوالا ان شاء الله الفيديو متاع اليوم عجبتكم، ما تنسوش اذا كان عندكم اي اقتراحات واحده اخرى تخليهم لي في التعليقات وانا ان شاء الله نشوفكم في فيديو جاي. باي باي.